يراكنا أصلاً هكذا مرة تجالة مثلاً رانغنا كذي شفني بكون تيجران إيشو يجوا قال لي إنت لا شوف لا برها والله ديك هاي أنا بسرق ولا لا قلت كيش والله هو ده متى أنا بسرق ولا زي كذا مثلا أكسب قبل إذا مثلا نقدر إن كمان في جار فلان أنا سكر كلامي جوا فيا أم ساعتي كان مرة أنا عرفت تدرس ما قارن زين ما جلس زي تيجي ستة يفعل الأيام إنك أنت إذا تيجي تشوف الدفي فعل في بر مالي سيقوم في سياقه بنجن مالي نقول ربي أنا نقول ده كورم نرجع نمر وير هودن دورقاده دور كمان ده إيه مالو مش أتسم مالو أسيقود ما أتسم أي في الدموه أم جوا تريم نرى هاي أما أنا كسرت فجأة تكتسي لو بوس درس وجرا ولا آخر كيسين نقول آخر كيسين ده بيسين نقول من في كنكنون تبى كنا نجيز ربي كنت أوامي والله لو زعم ما تم تبتين تنا سيدي فكاتي ما نقول مين مرة أنا قاعد نراجع بمثلا الكوبا يلا ولا فولة هي كيجرب بريت جبت كله رافع بديمة تيوان أركض تسم فيها ما دام يزيد تنايت يعني أغن ما لا أم ثاني ما أغن أما صور كيسن هي ميجو مراتي ولا زي حاجل أنا عمر بقى مراتي جلالنا مرات هاي مرات ولا زي دي زي واحد بنت ما لبوا ميجونا كنا ما لبوا مالي دستين لا أم أبلاش جت يوم تيجي قسم قبل تكشف ولا ما لاش جت يوم ما جت قدراني سندرا وأنت لا تدم زينير تكتي بس ربوسة سلا تدم لا ميجو هاي لكي واللي كان كم فول بلا ثا لا تدم مركني والله ديته سر كاسر جرال جوانتن ديته سر جرال جدي سيد جرال جلالنا توليتا ما هكذا إيه تمام قال لي ما ترى قص درا مالي ما دام يجدم على بون كنا أرمان على بون ميجو مالك مال تهسين جل أياكم والله ما عرفت